ها زهوري، شو صافنه؟ ضايجة ومقهورة. ضايجه ومقهوره؟ على شنو تنقهرين؟ اكو شيء يسوى تنقهرين؟ احكي لي، من شنو ضايجه حبيبتي؟ ما عندي لا جنطة ولا قرطاسية وقربت المدارس. اي من هذني ضايجه؟ سهلة حبيبتي، لا تضوجين. يا الهي ساعدني. انا ما اريد اكسر بخاطرها، صار لي شهر قاعد من الشغل، من راح اجيب لها؟ والله ما اعرف. يلا قوم وياي نروح للسوق ونشوف، بلكة الله نلقى اسعار مناسبة ومرتبة. يلا قوم. عجينه وليدي، عيني طب جوا، صفت الغراض واطلع. يلا بالعجل وليدي. لا ابني، ابو ال 200 واحد وبال 100 واحد. يلا ما تحكي. لا اله الا الله. تعال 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 تعال، انا كم مرة قلت لك ابو ال 100 واحد وابو ال 200 واحد. سعودي من واحد. لك عجينه، لك لها عجل، لك عجل، امشي. والله واحد سعودي واحد والله. امشي يلا، هاي واحد وهاي واحد، امشي طب جوا يلا. شلون ويا هذا البشر؟ الله اكبر. عباس، هذا بقرطاسية، بقرطاسية، اشتري لي من عنده. أوه. هذا شكله ابو المحل نحس وما يتحكى. تعال خلينا نوقف على صفحه، شوف شلون الطريقة اللي راح نحكي وياه بيها. اسمع عجينه، تعال، راح اروح اتغدى واجي. ايه. دير بالك على المحل، فتح عينك زين، افتهمت؟ ترى اقول وجهك عجينه، ترى عجلك عجل عجينه. دير بالك على المحل ابني، على باب الله احنا. يلا وخر، شلون افوت؟ تعال قلا، تعال اقعد. سمناتك بس اكل وشرب ونوم، مبرجع وجهته. يلا هاك هاي السبحة، لا شو تسوي بالسبحه؟ يلا رايح. وراي جوعان جوعان. شنو جوعان؟ وراي. مو ذيك الساعة اكلت لفه. ما اكلت والله. ابني انت صدق تحكي؟ والله ما اكلت. يا ابني انا احطك من الاكل. ما اكلت والله. تعال تعال. شنو جوعان؟ تعال تعال. ما تعال. لك مو ذيك الساعة اكلت. والله ما اكلت. هسه اقعد اجيب لك لفه. وين اجيب لفه يلا. يلا هسه اجيب لك. ما اجيب، تعال يلا. اوه اجيب لفه، اخابر انا اقول له انا ابويا تروح على السبيع وياي، انا اخابر ابو الاكل. اليوم اخابره ولا كيف؟ يا حبيبي شلونك؟ ليلة اريد ببكر. ايش اريد؟ اي والله انا ابوي خبرني اريد نفسه. اي والله ايش اريد؟ ابي جوعان جوعان الجوع. شو طيب لفه؟ شو انا اريده؟ ايش اريده؟ ايه طلع هذا الحجي النحس، هذا ابنه مبين خوش ولد وفطير ساعد قشمر. تعال. السلام عليكم. سلام حبيبي، تفضل، عندنا قرطاسيه. قرطاسيه، كل شيء عندكم حبيبي؟ اي عندنا. كل شيء عندكم مو؟ عندنا انواع. عاشت ايدك حبيبي. يلا امشي خلينا نشوف جوا ايش عندهم وما عندهم بالمحل. شو تريدين اخذي؟ هذا الولد خوش ولد. شوفي شنو يعجبك؟ اريد ابو 100 وابو 200. شوفي هنا، انا ما اعرف بعد. لا هو ابو 200 يا ابو 100. اقلام تردين؟ 10 من هاي أخي. وهاي. مساحات. وهاي. هذا ابو 100 مو؟ اي، وطيني من ذاك هم. هاي شوف الاثنين ابو 100. هاي الصبر. هاي ايش تردين؟ هاي. هاي اقلام. اريد اقلام سبورة عباس، اهم شيء. سبورة، دليل هاي اقلام سبورة. شكرا. بعد ايش تردين؟ قلم تصحيح؟ اي. بعد شنو؟ اريد من هذا عباس. هاي اقلام مال رسم. وهاي. تعال. هذين الاقلام تردين من عندهم؟ اي. غراض هاي الطشرن يا ولد، عندك سله؟ ايوه عندنا موجود. عاشت ايدك، عاشت ايدك. بقى شايليناها، مو قلت لك هذا خوش ولد؟ اي، واريد من هاي. من هذا؟ اي. ومن هاي. من هذا؟ اي، واللي بصفة. اي دللي. والله خوش ولد، مو قلت لك خوش ولد؟ بقى شايلها حبيبي. تردين من ذني؟ اي، واريد من ذني الاقلام. شو اسمك انت؟ عجينه. تعال عجينه، والله لا تتزوج الا اقطع لك الشارع. من ذني الاقلام. ذني. بعد. اريد هاي. جاف من ذني، هذا قلم الجاف تحتاجيه؟ لا ما اريد هذا، ما اريد. يلا. جيبه، خاف تعبت. يلا روح على حساب، امشي. عباس بعد اريد جنطه. اي دللي. هاي حلوة؟ اي. يلا خذيها. خذيش بعدين لو خايم حلوة هاي السوداء. اي. خلينا نشوف، مو قلت خوش ولد، اخذي شنو اللي يعجبك. تعالي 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 تعالي، هاي للاقلام. ذيك اثنين. هاي. يلا جيبي هاي الثلاثة، جيبيها. هذا خوش ولد. كلهن 60. كلهن 60؟ اي. شلون اقول لك؟ والله العظيم انت خوش ولد وطيب، وانا ظروفي تعبانة. بها مجال، بها مجال، يعني الاسبوع الجاي انطيك اياهم كلنا موفين ان شاء الله. دلل. والله وديك، والله العظيم مو قلت لك خوش ولد، انطيني بوسه. والله لو مو ظروفي تعبانة. لا ارفع عينك، امسح عينك. امسح عينك. رحم الله وديك يا طيب. حبيبي. ممنون. حبيبي. هاي هماتي ارجعك اياها بعد اسبوع، هاي السلة اجيب لك الحساب. دلل. يلا تعال خذي الجناط. خذ الجناط. مشكور عمي عجينه الطيب. حبيبي. الله وديك. يسلمك. يحفظ لك الوالد ان شاء الله. يحفظك الله حبيبي. ولا خطير، فقير. حبيبي هاي اللفة. فلوس اللفة. ماكو بدي انا خابر على ابوك. لا ماكو بدي انا خابر على ابوك. لا لا ماكو بدي انا. يلا. هاي تعبي يلا تعبي. يلا. يا الله يا ارحم الراحمين. حجي شلونك؟ اقاطع عيوني حبيب قلبي. ونعم التربية من ابنك. الله يحفظك على والديك. ممنون ممنون. ما شاء الله اليوم عجينه مصفين المحل. هلا هلا برفعه الراس عجينه. هلا هلا بالمبيض وجهي قدام الناس. هلا هلا بعجينه، هلا برفعه الراس، هلا بالمبيض وجهي قدام الناس. هلا بعجينه، هلا هلا بعجينه، هلا هلا بعجينه. بابا اليوم شلون نبيع زين؟ زين الحمد لله والشكر. اقول لك شفت ولد شايل سله مليانة قرطاسيه وياها جنطتين، ليش بعت له؟ 60. 60,000؟ انا بعجينه، لك الحمد ولك الشكر يا الهي على هاي الخطة. اقول لك وين 60,000؟ 60. شنو؟ شنو طلعت اعطيته بلاش؟ ليش يا بطلت بلاش؟ احسن. شنو احسن؟ فقير ما عندي. فقير ما عنده؟ اي والله. زين شنو علي انا الرعاية؟ اي رعاية. انا الرعاية؟ اي. هلا بعجينه، هلا بالمسخم وجهي قدام الناس، هلا بالمدلك راسي قدام الناس، ولك شلون تعطي 60,000 بلاش؟ فقير ما عندي. لك تعال شلون تعطيني 60,000؟ لا عادي اعطيك. شلون يا ابني احنا على باب الله، زين ابو الايجار لا اجى شو يقول له؟ اقول له ما عندي. قوم قوم شو ولد ياكل قوم. ايده ياكل. قوم قوم اكل جوا قوم. اليوم اخر يوم لك بالمحل افتهمت؟ اي. يلا قوم قوم قوم، ايش ماله صار اكبر من عندي. صار حولي صار حولي، امشي. قوم امشي. امشي طب جوا. ما لك امشي طب جوا. ما اطب. راح يصير فيا جلطة طب جوا. ما اطب. لا اله الا الله. عجينه؟ اقول لك ما طب جوا. ما والله. طب جوا طب طب. فشلتني قدام العالم. ما والله. حط 60,000 ببلاش، صندوق كذي. انا اول تالي امد ايدي على عجينه على مود مبلغ تافه. انا انسان اصلي واصوم. يعني ابن عجينه تصرف تصرف احسن من عندي. نطر الرجال ساعده انقهر على الرجال وانا اضرب ان شاء الله تنقص ايدي ولا بدي على عجينه. عجينه تعال وليدي. اعطيني بوسه. ابني سامحني صرت عصبي عليك. انا اسف جدا اسف. لان تعرف انت شوي حالة عصبية والانسان واحد يعني انت عصبي. رحم الله والديك وليدي. وليدي انا اعتذر من عندك جدا. اقول لك هذا الولد اذا اجى يقول لي يابا هذا الولد افتهمت؟ على مود الشغلة ويانا، اذا ما عنده شغل ما عنده عمل يشتغل ويانا على باب الله. صح. مو صحيح؟ نسهل امر الناس حتى الله يسهل امرنا. صح. مو وليدي؟ صح. عافية، اعطيني بوسه لوخ. لك عش ما كلثوم خير. واخذني واخذني، تعال تعال. بوقتك. وقتني. والله حتى محفظتي ما بيها فلوس، شو لا، اقول لك لا. عمي؟ دعيفني انا عشان ايش اريده؟ شو تريد؟ يابا يابا يابا، باخذ فلوس باخذني. عمي يا حرامي يا بوقتك. لا باخذني. تعال احكينا شكو. باخذني والله باخذني. تستحي. والله ما لا، باقي. باخذني والله. لا والله ما مو عيب باقي. عليك. باخذني والله. شاب مش كبرك ايش قدك، روح أنت مفتي اشتغل. بالموضوع. والله باخذني. والله. شنو مفتي شكو؟ خل افهمك. احكي. باخذني والله. احكي. حرامي اني. احكي. خالو ذاك الاسبوع ما حتى العالم التمت خالو، هذاك الاسبوع ما عندي فلوس، ما عندي جودي، اشتريت قرطاسيه، قلت له من اشتغل اجيب لك. انت بالقرطاسيه. اي خالو اي والله. جيب ايدك اعطيني بوسه. لا تخاف لا تخاف، يمي الشغلة يمي، ما لك علاقة. شلون خالو مو انت شو اسمك؟ عليه موسى حرامي. لا لا عيب، شنو حرامي يا ابني؟ لا. انا هيك ربيتك؟ لا. شو اسمك انت؟ اسمي عباس. اسمك عباس؟ اي خالو. عباس وليد انت اشتغلت؟ لا. لا والله قاعد بالشغل. قاعد بالشغل؟ عباس ها خالو. انت من اليوم ان شاء الله تطلع وياي للشغل. يا الله. والفلوس ان شاء الله. ايه. ان شاء الله انت من تشتغل سددني شوي شوي. الله يطول بعمرك. دلل يحفظك إن شاء دلل. الله. لا يعني وليدي سامحك، انا ما سامحك. رحم الله بك. يلا امشي يا أبي، يلا. الله يحفظك اخوي. اطلع ويانا للشغل من اليوم. من اليوم يلا. انا بدي اطلع. ما يتعارك وياي. لا ما يتعجل. لا لا هذا هو. راح عجنك اعطيني السبعة. هاك هاك. راح عجنك عجن، انت اعطيني السبعة مو. يلا امشي. يلا خالو.